السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي في قناة وصفات طبخ مع رشيدة. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ومبروك عواشركم. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد الوصفة غزالة بزاف غادي تنفعكم في رمضان. فيديو ان شاء الله غادي يكون تحضيرات رمضانية ان شاء الله اللي يدخلوا لنا بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتوا ان شاء الله يا ربي العالمين. غادي نحضر معكم هذا المركز ديال العصير ديال الليمون ومركز ديال العصير ديال الحامض، تيجيو روعه. غادي يسهلوا عليكم العصير، فيه السكر فيه كل شيء. غادي تزيدوا عليه الفاكهه اللي بغيتو وغادي طحنوا به العصير اللي عجبكم. بقاو معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الوصفه والطريقه. بسم الله على بركه الله. غنحتاجوا لهاد الوصفه عندي هنايا 1-2 كيلو تقريبا ديال الحامض و2 كيلو ديال الليمون اللي تنكون هكا غسلتهم مزيان ومسحتهم من هنايا. تندوزو تنحكو هاد الحامض كامل في الحكاكه هكا رقيقه على هاد الشكل هذا. ما تنوصلوش الجلده هكا البيضه، القشره البيضاء عفوا. هنايا خديت في كل كيلو ديال هذا الليمون اولا الحامض تنديرو نص كيلو ديال سنيده. في كل كيلو تنديرو نص كيلو ديال سنيده وانتم على حسب الذوق. المهم هذه هي القاعده. صافي هنايا تنبدا تنكب سنيده وتنبدا نحك هكا داك سنيده مع ديك القشره ديال الليمون باش يطلقوا داك الخلاصه ديال لهم. هنايا صافي تنبدا ناخذ واحد العصاره ديال الليمون اللي تنعصروا فيها الحامض وتنعصروا فيها الليمون. هنايا راه ما تنلوحش انايا القشور ديال الحامض، تنحتفظ بهم في المجمد. الوقت اللي بغيت نغسل الدجاج تناخذ داك القشور ديال الحامض وتنغسل بهم الدجاج. طريقه راه زوينه بزاف، ما تيضيعوش داك القشور. هي صافي تنبدا مستمره بنفس الطريقه حتى تنكمل هاد الليمون كامل والحامض بنفس الطريقه. هنايا تنصفي داك الزريعه ديال الحامض وتنزيدو على ديك سنيده وتنحركوه. صافي تنخليوه جانبا. تندوزو تنطحنو الليمون بنفس الطريقه. المهم هاد الطريقه هادي راه تبداو تحركوا هكا هاد الليمون وهاد الحامض نهار كامل. نتوما فيما تدوزو تحركوه حتى تحسوا به صافي داب داك السكر وصافي تعسل لينا، تيولي هكا ثقيل واحد شويه. المهم نتوما الا بغيتو تزيدوا مازال سنيده زيدوها نتوما على حسب الحلاوه اللي تتعجبكم. هنايا غادي نطحن هنايا نعصر هنايا عفوا العصير ديال الليمون بنفس الطريقه. صافي تنكبوه على سنيده وتنبداو نخلطوه. ممكن تحكوا حتى سكنجبير طري مع مركز ديال الحامض، راه حتى هو تيجي روعه. ثم تكونوا خدامين في الكوزينه ضربوا دوره وعاوتاني حركوه. المهم تقريبا نهار كامل حتى الليل عاد ديروه في الثلاجه. صافي هنايا تنكب حتى الليمون هنايا تنبدا نخلط حتى تندوب لينا سنيده حتى تينسجموا لنا المكونات كاملين. تنحطوهم جانبا. المهم كل ساعه تنبدا نحرك فيه بحال هذا الشكل هذا صافي حتى تنحسوا به تعسل ولا هكا شويه ثقيل، تتحسوا به راه ثقال شويه. ممكن هنايا طحنوا في مولينيكس. هنايا انا ما طحنتوش في مولينيكس. صافي غير بديت تنصفيه على هذا الشكل هذا. ديك القشره اللي تتبقى لينا راه تنحتفظ بها جانبا وتنديروها في واحد القريعه هكا ديال الدجاج اولا ديال البلاستيك. تديروها في المجمد. الوقت اللي بغيتو ديروا شي كيكه اولا شي بسبوسه
المهم فيما بغيتو تحضروا شي حلوه فيها شي نكهه، تديروا لها هاد النكهه هادي ديال الليمون اولا ديال الحامض، راه تجي زوينه، حتى شي حاجه راه ما تضيع. صافي هنايا تنبدا نصفيه على هاد الشكل هذا، تنعصرو مزيان من داك العصير ديال الحامض، تنضغط عليه هكا بواحد المعلقه بحال هاد الشكل هذا. صافي هاد القشره هادي راه تنحتفظ بها هكا فواحد القريعه هكا على هاد الشكل هذا. المهم جربوا هاد الطريقه هادي، راه غادي تنفعكم بزاف بزاف، راه تيجي غزال. صافي تنبدا هكا تنعمر فهاد البواطات. هنايا عطاوني 2 بواطات تقريبا هكا متوسطين. تنبدا مستمره بنفس الكيفيه حتى تنكمل هاد العصير هذا كامل. تندوزو حتى العصير ديال الليمون بنفس الطريقه، حتى هو تنصفيوه بصفايه، تنعمرو هكا البواطات، وديك القشره حتى هي ديال الليمون. صافي راه حتى هي بشور ديال الليمون عفوا، حتى هما راه تنحتفظ بهم حتى تنديرهم بشي كيكه اولا اي وصفه تديروا ليها بحال هكا هاد النكهات تستعملوهم. هادي قشره ديال الليمون. صافي غادي نستمر بنفس الكيفيه. بعد ما صفيت المركز ديال الليمون وديال الحامض، هذا هو هذه الكميه عفوا اللي عطاتني. صافي تنغطيهم هكا بالغطيات ديالهم، وتنحط تنحتفظ بهم في المجمد حتى تنحسوا بهاد المركز هذا راه تيولي هكا كريمي على شكل كريمه. المهم تيولي ثقيل على هذا الشكل هذا. صافي تناخذوا منه تقريبا 2 معالق حتى ل3 معالق، نتوما على حسب الحلاوه او على حسب كي تتبغيو العصير، في اطرو ديال الماء. صافي تتخلطوه وتتشربوه بحال هكاك. ممكن تضيفوا ليه حتى الفواكه اللي تتعجبكم، وصافي تطحنوهم بهذا المركز هذا، تزيدوا عليه الماء والفاكهه اللي عجبتكم، وتتقدموه بالصحه والراحه في طاوله رمضان ان شاء الله، اولا في الصيف. راه تيجي عصير منعش بزاف، وفيه الفيتامين سي، راه غادي يعجبكم بزاف. المهم الا عجبتكم هاد الوصفه هذه ما تنسونيش بلي لايك وبالبارطاج الفيديو مع الاصدقاء ومع العائله باش تعم الفائده. شكرا على الدعم والتشجيع وعلى المشاهده، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.